بسم الله الرحمن الرحيم. وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبائي في كل مكان، أهلا وسهلا بيكم وحلقة جديدة من الكلام الطيب. ربنا سبحانه وتعالى بيقول: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. كل نفس بشرية، كل نفوسنا هي دائرة بين الخير والشر، بين الحلال والحرام، بين طريق النور وبين طريق الظلام. كلنا نفسنا نعمل الخير، كلنا ربنا فطرنا الفطرة السوية على الخير، لكن كمان ساعات الدنيا بتاخدنا لمواطن ومواطئ الشر أو مواطئ الزلل أو الخطأ أو ما يغضب الله تبارك وتعالى. ممكن نفسنا الأمارة بالسوء تاخدنا لده، ممكن شيطان الإنس أو الجن ممكن هو اللي ياخدنا لده. حلقتنا النهاردة هنتكلم ازاي نشد نفسنا ببساطة شديدة جدا مما يغضب الله إلى ما يرضي الله. ناخد نفسنا كده ونروح على طاعة ربنا ازاي. باختصار، كيفية إصلاح النفس. ازاي أعرف إن أنا أصلح من نفسي، إن أنا أغير من نفسي، إن أنا أشد نفسي لكل ما يرضي الله تبارك وتعالى عشان ننال النجاح والفلاح في الدنيا وفي الآخرة. هيكون ضيفنا وضيف حضراتكم النهارده هيدلنا على الطريق ده باذن الله تعالى فضيله الشيخ محمد عصمت من علماء الازهر الشريف الكبار المحترمين. برحب بفضيلتك، ربنا يوفقك واهلا وسهلا بيك، وكل عام وفضيلتك بخير. وانت بخير يا اخي، جزاك الله خير. فضيله الشيخ، يعني علمنا وقول لنا زي ما قلت، ربنا بيجبلنا على الفطره السويه، نعم. لكنه معطيات الحياه ووساوس الشياطين الانس والجن والنفس الاماره بالسوء ممكن تاخدنا لحته ثانيه. نعم. ازاي نصلح وادوات اصلاحنا لانفسنا ايه؟ الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. مما لا شك فيه دكتور محمد أن الإنسان لابد وأن يعمل على صلاح نفسه، فربنا تبارك وتعالى هو من خلق هذه النفس البشرية، والله تبارك وتعالى ألهمها طريق الخير والنور وأيضا طريق الشر والظلام، لكن الإنسان هو الذي يحدد مصيره وتلقاءه. هل يودي بنفسه إلى طريق الخير والنور أم يودي بنفسه إلى طريق الشر والظلام؟ لكن الله تبارك وتعالى أمرنا في القرآن الكريم بالعمل على صلاح النفس، وأخبرنا سبحانه وتعالى أن النجاة كل النجاة في من يروض نفسه في طاعة الله سبحانه وتعالى، ومن يأخذ بنفسه في طريق تقوى الله تبارك وتعالى. لكن الدكتور محمد، الملفت للنظر أن الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم قد يقسم بشيء من مخلوقاته سبحانه وتعالى، والله تبارك وتعالى لا يحتاج إلى قسم، لكن حينما يقسم الله تبارك وتعالى تنبيه للمؤمنين على عظم ما يقسم به الله سبحانه وتعالى وعلى أهمية ما يقسم عليه الله تبارك وتعالى. نجد في القرآن الكريم أن الله تبارك وتعالى قد يقسم على شيء مرة أو مرتين أو ثلاث، لكن حينما يقسم الله تبارك وتعالى 7 أيمان متعددة ومتوالية، هذا يدل دلالة أكيدة على عظم ما يقسم عليه الله تبارك وتعالى. عد معي يا دكتور محمد. يقول الله تبارك وتعالى: والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها. يأتي بعد هذه الأقسام المتعددة والمتتالية إشارة من الله تبارك وتعالى يبين فيها أن الله تبارك وتعالى خلق هذه النفس فألهمها فجورها وتقواها، ثم يبين الله تبارك وتعالى طريق الخير وطريق الشر، طريق النجاة وطريق الخسران، فيقول الله تبارك وتعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. هذه الدلالة الأكيدة من الله تبارك وتعالى يبين لنا سبحانه وتعالى أن الإنسان أو نفس الإنسان مجبولة وملهمة على فعل الخير وعلى فعل الشر، لكن النجاة متعلقة في أن الإنسان يروض نفسه على طاعة الله وعلى فعل الخير والقربات من الله تبارك وتعالى. هذا لا يكفي، الله تبارك وتعالى يصور لنا مشهدا عظيما من مشاهد يوم القيامة، يوم الصاخة، يوم القارعة، يوم الطامة الكبرى. ربنا تبارك وتعالى في هذا المشهد يصور لنا حال من أودى بنفسه في طريق الطاعة لله سبحانه وتعالى، وحال من أوحل نفسه في طريق المنكرات والسيئات.
يقول ربنا تبارك وتعالى: فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. الله تبارك وتعالى يصور لنا هذا المشهد من مشاهد يوم القيامة ليبين لنا حال من نجى نفسه من طريق المعاصي والشهوات وروض نفسه على فعل الطاعات والقربات لله تبارك وتعالى.